الشخير المتواصل ليلا أثناء النوم ينتج عنه توقف التنفس، وهذا بحسب دراسات يسبب الخرف المبكر لدى الإنسان وفقدان الذاكرة في المستقبل. وبيّنت نتائج الدراسة التي أجراها علماء جامعة كاليفورنيا الأمريكية إن الشخير قد يكون علامة من علامات الخرف وفقدان الذاكرة مستقبلا، وأن النساء أكثر عرضة لذلك من الرجال. وقد يكون زمن الإصابة بفقدان الذاكرة قبل 10 سنوات بالمقارنة مع أولئك الذين لا يعانون من الشخير. ويعتقد الباحثون أن الذين يعانون من الشخير هم أكثر عرضة للزهايمر، وقد أوصى العلماء بضرورة مراجعة الأطباء المختصين لتلقي العلاج وتجنب الشخير الشديد وتوقف التنفس أثناء النوم.